السلام عليكم ورحمه الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معايا اليوم هذا الفيديو. اليوم غنقترح عليكم واحد المشروب اللي سحري، مشروب رائع مقوي للمناعه ومقاوم هكا للزكام والامراض ديال هاد الامراض الصدريه وديال البرد وداكشي. تيعاون، ماشي نقولوا هو كيحيد المرض، ولا انما كيساعد الوقايه. من الاحسن الوقايه خير من العلاج. ونبداو ان شاء الله المقادير والطريقه ديال التحضير. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش من لي لايك وبارطاج. اللي اول مره كيشوف القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. عندي هنا واحد 3 المندرينات، واحد الحامضه، وعندي 9 طريفات ديال الشريحه، وجوج ضريسات ديال الثوم. نتوما على حساب كنتو هكا بيشربوا غير واحد ولا جوج ديروا غير النص ديال المقادير. اول حاجه كنجيب واحد الكاسرونه كنديروا فيها شويه ديال الماء وتنقطعوا هذيك الشريحه هكا، نقطعوها على 4 طريفات صغار باش نسلقوها واحد شويه في هذاك الماء، وغير يدفى لينا شويه الماء وغنخلطوا به داك العصير، ما نخليوش كاع حتى يبرد، لان مزيان هذا المشروب من الاحسن يتشرب وهو دافي. غنديروا هذوك الطريفات ديال الشريحه ودوك جوج ضريسات ديال الثومه وغنردوهم يغلاو على النار، وواحد 2 عويدات. اما ديروا 2 عويدات ديال القرنفل، ولا الا كانوا هكا درتوا المقادير قد هادشي اللي درت انايا غيشربوه الناس 4 ولا 5 الناس، ديروا 4 العويدات ديال القرنفل. الا كانوا غير هكا 1 ولا 2 ديروا غير 2 عويدات ديال القرنفل. ديروهم نيت مع هاد الماء هكا يتسلقوا باش يرطبوا ملي تبغوا طحنوهم. ولا الا عندكم بحالي دايره انا شويه الصانوج وشويه القرنفل طحناهم، وتا كنبدا نطحن عاد كنضيف واحد شويه كراس معلقه. مره ضيفوا الصانوج، مره ضيفوا القرنفل، مره ضيفوا سكينجبير خضر حكوا واحد شويه. المهم كل مره ضيفوا حاجه. على المهم الاساس هو هاد الثومه والشريحه والحامض. ودابا بعد ما كيبرد لينا هذاك الشيء اللي طبخناه في الكاسرونه كيولي شويه دافي، كندوزو هنايا باش نديرو هذاك القشره ديال الحامض. كنحكوا ديك القشره، ولا ملي تكونوا كطبخوا ديروا داك الليمون حتى هو مع هذاك الماء هكا يطلق ديك الزيوت ديالو في داك الماء. ولا من الاحسن نحكوا غير القشره، غير ديك الصفراء ديال الحامض ولا ديال الليمون، ونقطعوا ديك الحامضه ونحيدوا منها دوك الزريعه فيها دوك البذور هكا تيمروا العصير، والبرتقال حتى هو. ونضيفوا دابا هذاك الخليط اللي درناه تدفى لينا، وغنطحنوا كل شيء، ومن بعد نعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. بعد ما كنطحنوه كيكون هذا هو الشكل ديالو. نتمنى ان شاء الله تجربوه، راه فيه منافع كثيره في هذا البرد. غندير معكم ان شاء الله الوصفه ديال الشريحه والثومه بواحد الطريقه اللي بسيطه وتتنفع حتى هي بزاف، اللي فيها هكا الكحه اللي كتكون بزاف شاده هكا في الصدر، ولا اللي فيه الحساسيه. المهم مقاوم لهاد النزلات ديال البرد كلهم. والوقايه من الاحسن، الوقايه خير من العلاج. نديروا الوقايه، راه فيه فيتامين سي طبيعي، الناس اللي تيقلبوا على فيتامين سي، و حاجه طبيعيه احسن من حاجه اللي كناخذها من برا. وهذا كتذكير بان راه فيه الشريحه، درت ليها شويه ديال الشريحه. نتمنى ان شاء الله تجربوه. الى فيديو قادم ان شاء الله، الى اللقاء.